غزة، تلك البقعة الصغيرة على خارطة العالم، الكبيرة الجميلة في عيون أهلها. لم تتوان لحظة بأن تكون جميلة الجميلات في عيون من زارها يوماً أو يفكر في ذلك. فهي خير فلسطينية تكرم الضيف، لأنها أرض تعشق الحياة والحب معاً. فغزة ليست أجمل المدن، ليس شاطئها أشد زرقة من شواطئ المدن المجاورة، وليس برتقالها أجمل برتقال على حوض البحر الأبيض، وليست أغنى المدن وليست أرقى المدن ولا أكبرها، لكنها تعادل تاريخ أمة. في غزة معالم قديمة تروي بجدرانها وتراثها عبق التاريخ، وتحكي قصص حضارات عبرت هذه الأرض على مدار السنين. وفيها مساجد وقصور وأسواق قديمة تعد تحفة فنية من حيث البناء وجمال المنظر، كما تتجلى روعة بحر غزة على طول امتداد ساحلها. جمال غزة يتجسد من مختلف الجوانب. فغزة جميلة بأهلها وتاريخها وتراثها، ورائعة بتماسكها ووحدتها. شهد القطاع الساحلي خلال السنوات الأخيرة نقلة نوعية وحضارية من خلال تطوير ورصف الشوارع الرئيسية وتطوير البنية التحتية وتدشين عدة مشاريع حيوية، إلى جانب تنظيم عملية البناء في أحيائها كافة والقضاء على مكبات النفايات العشوائية. كما أقيمت في غزة العديد من الحدائق والمتنزهات العامة للترفيه عن سكانها الذين يتعاونون ويلات الحروب المستمرة والحصار المتواصل. ويسعى الغزيون لتعزيز مبدأ النظافة المجتمعية على الرغم من مختلف الظروف الصعبة التي تعصف بها. ونظافة المدينة مرهونة بتعاون جميع سكانها من الكبار والصغار والرجال والنساء والطلبة ولجان الأحياء، بالتعاون مع الجهات المختصة للرقي بها وللمكانة التي تليق بها وبحضارتها لكي تبقى نظيفة وجميلة وخضراء على الدوام. بلاش على الأرض، حملة تثقيفية لتوعية المجتمع الفلسطيني في غزة للحفاظ على نظافة المدينة وعدم إلقاء القمامة والمخلفات على الأرض، وتدعو للحفاظ على البيئة وحث المواطنين للالتزام بالنظافة تحت شعار حافظ على البيئة تحافظ عليك. ويعد ترسيخ مبدأ النظافة التطوعية وتوعية الجمهور لعدم إلقاء القمامة على الأرض، بل وضعها في سلال المهملات المخصصة لذلك، والاهتمام بنظافة منازلهم وأحيائهم وشوارعهم. فالمحافظة على البيئة أمر في غاية الأهمية، لأنها تمثل عنوان الحضارة لكل المجتمعات، ومن الضروري خلق ثقافة عامة تحافظ على بيئة نظيفة وجميلة، إضافة إلى الحفاظ على المظهر الجمالي والحضاري وتجميل غزة وإعطائها مظهراً راقيا يؤدي إلى إضفاء الطابع الحضاري لها وظهورها بأبهى وأروع مظهر.